سلام خوتي خواتاتي، كي درتو؟ لاباس؟ مزيان شويه؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم جيتكم فيديو جديد. كما شفتوا في العنوان، نشارك معكم الطريقة كيفاش نصبغوا الملابس ديالنا. لا عندكم شي سروال ديال الكيطمه او الجين او شي قشابه هكا، يعني كتكون شوية بهاتت بالشمس. خلاص البنات، نوريكم الطريقة كيفاش نصبغوهم. نتمنى تبداو معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهموا الطريقه. خلاص البنات، غنجيب واحد السطل بحال هكا او بانيو اللي عندكم. كطيبوا الماء مزيان حتى كيغلي، ولا كان عندكم خلاص الماء في ال chauffe-eau عمرو، يعني الماء من ال chauffe-eau. خلاص انا عندي ال chauffe-eau طافي. المهم ما ندير الماء سخنتي في الغلاي، غندير 4 ديال الغلالي او 5 يكونوا طايبين مزيان البنات. من بعد نجيب واحد 2 كيسان ديال الملحة او باكية ديال الملحة. المهم انا درت 2 كيسان ديال الملحة وانتم ديروا باكية ديال الملحة ولا المهم اللي عجبكم. جبت هاد ديال الصبغه ديال الحوايج، كتلقاهم عند العشاب. خلاص جبتي 10 دراهم البنات. من بعد ما كنخوي الماء طايب كنزيد 2 كيسان ديال الملحة وكندير هاد الصباغه هادي البنات. تنجيب شي مغرف كنخلط مزيان باش تذوب لي ديك الصباغه، كنخليها واحد شوية كما كتشوفوا، نخليها واحد شوية ومن بعد عاد نجيب الملابس ديالي اللي غندير. كما شفتوا البنات، انا عندي سروال ديال الكيطمه وعندي قشابه، هذه قشابه البنات. خلاص بهات بالشمس المهم كتصبن وتعاود. وهذه كيطمه هانتوما كتشوفوا، يعني بهات بزاف. وعندي واحد السروال واحد اخر ما خلاص هذاك درتو حتى الاخر، هانتوما كما كتشوفوا. خلاص البنات، دابا من طيبنا الماء ودرنا دوك 2 كيسان ديال الملحة والصباغه، صافي نديرو السروال ديالنا والقشابه كما يعني هذاك السفيفه ديالها خلاص تولي حتى هي بالكحل كما كتشوفوا. هاد السفيفه هادي حتى هي تولي كحلة simple، هاد القشابه هادي تولي كحلة simple، يعني ما تبقاش هكاك. شوف هاد السروال كي ولا باهت البنات، هانتوما كتشوفوا، باش ما تقولش يعني زعما ما تنكذب عليكم ولا شي حاجة، يعني كنوريكم الفيديو من الاول حتى الاخر، اي حاجة درتها يعني تنحاول نوضحها لكم. خلاص انا زدت الماء طايب على هذاك الصباغه، صافي غندير هاد السروال ديالي البنات. خلاص البنات، هاد الفيديو طويل ولكن حاولت نسربيه باش ما يجيكمش طويل بزاف. خلاص البنات، درت هذاك السروال وهذيك القشابه، كنبقى نقلب ونشقلب فيهم باش كيدخل فيهم هذاك الصباغه. بعد البنات كنخليها، انا خليتها درتها في الصباح، ومن بعد صافي حتى العشية. المهم تقريبا درتها مع جوي هذيك 10، المهم 6 العشية حيدتها. هانتوما كما كتشوفوا حيدتها. غنجيب واحد الكاس ديال الشبه ولا نص كاس الشبه هكا، كديروا الماء طايب. خلاص راني عاد شعلت ال chauffe-eau. كديروا الماء طايب، خلاص كنخلطو هكا، وعاوتاني تنديروا السراول ديالنا هما، كنخليه على ما يبرد الماء وصافي نحيدوهم على ما كيبرد الماء واحد الساعة ولا ساعتين وتنحيدوهم. خلاص كتشوفوا يعني تنبرك عليهم باش يدخل فيهم هذاك الشبه مزيان. ديك الشبه كتحاول كتثبت هذاك اللون، يعني باش ما كيبقاش. تحيد هذاك الصباغه اللي درنا. بعدا انا صفيتهم هذاك الشبه والماء كما كتشوفوا. داك الماء بحال يعطي الحموريه كما كتشوفوا. صافي كندير دابا الماء يعني بارد البنات، ماشي الماء طايب. كنجيب قرعه الخل كبيرة هكا وكندير الماء بارد البنات، ماشي طايب، الماء بارد. من بعد البنات خليوها الليل كامل، المهم تقريبا 8 سوايع تخليوها. درتوها بالليل خليوها حتى الصباح، ماشي مشكل. ما الحاجة ما انسان ما مزروبينش عليها، صافي تخليوها حتى الصباح. ها نتوما البنات من بعد ما كتخليوها حتى الصباح صافي كتهزوهم تديرهم يقطروا صافي وتنشروهم حتى كينشفوا. هانتوما حتى داك السروال، حتى داك السروال ديالي خليته حتى الاخر ودرته. هانتوما دابا الخل والماء بارد. صافي نخليو 8 سوايع، نحيدوهم البنات ونديروهم ينشفوا. صافي من بعد ما دازت 8 سوايع نحيدناهم. هانتوما شوفوا الماء حمار، هانتوما شوفوا هذيك كي ولات في الكحل. هانتوما خوتي خواتاتي بعد ما نشف لي السروال والقشابه والسروال ديالي عاوتاني، هانتوما شوفوا كي ولاو بحال تقولوا جداد. هانتوما البنات داكشي راه وريتكم كيفاش كانت القشابه. هانتوما شوف السفيفه حتى هي ولات كحلة بصراحة. وشوف السروال هانتوما كما كتشوفوا البنات، باش ما تقولوش راني راه وريتكم قبل كيفاش كان السروال يعني باهت بزاف. خلاص خوتي خواتاتي، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي شاركت معكم اليوم، يكون خفيف وظريف على قلوبكم الزوينين. وشكرا بزاف البنات، وتنشكركم على المتابعة ديالكم. واللي كتكون اول مرة دخلت للقناة نتمنى تشترك في القناة وتفعل الجرس ودير شي لايك للفيديو وشي تعليق، وبلا بكم ما تنسوا والو البنات. يلا بسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.